السلام عليكم خوتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم خرجنا انا والعائلة للغابه، عملنا واحد الغداء ما شاء الله، وكان معنا العائلة وتبارك الله واحد الطبيعة ما شاء الله. اليوم اول حاجة عملناها هي شعلنا النار وهزيت واحد القرعة ومشيت نعمر الماء من واحد العين، يعني ما شاء الله طلعت القرعة خاوية من الدار وهوت نعمر الماء. من مشيت صراحة لديك العين لقيت الماء ما كاينش. انا نزومي لكم على العين فين كاينه. مع الشتا ما طاحتش بزاف، ديك الماء ديك العين كتعمل غير شي شوية وكتكبس صراحة. ومشيت للجامع، الجامع فيها واحد البير، والبير عاملين عليه واحد الروبيني اللي جا كيعمر فابور الماء، يعني على برا عاملينه، كيكونوا تما الدراري الطلبة كيعمروا لك الماء تما حدا هاد الغابة. كاينين تما السكان وديك الجامع تما كاينه صراحة ما شاء الله. وهاد الغابة واعرة بزاف، كيخرجوا الناس تقريبا الاحياء اللي قرابين عليها كيخرجوا لها تما. هي الجامع، ديت القرعة في يدي وغنمشي لعند الدراري، هما لقيتهم تما جالسين عندهم الويفي. يا سلام، عمروا لي القرعة، انا عمرت القرعة بالماء. يا سلام الماء عندهم هنايا في البلاصة هذه، حيتاش جات في الجبل والماء ما شاء الله ما شاء الله الماء ديالهم تما يعني واعرين بزاف. وفايت لي ماشي هادي اول خطره كنجي ليلة، يعني بزاف الخطرات وجبت الماء من تما. شوفوا اخوتي الطبيعة كيفاش عامله ما شاء الله. في هاد الغابة هنايا كيجيو الناس وكيقيلوا تما، كيعملوا الطواجن، كيعملوا الشوايات، كل واحد شنو كيعمل، خصوصا غير في الشتوى. دابا في الصيف منعوا. هانتوما كتشوفوا اخوتي دابا كان شوية واحد الشوايه، حاجة طلعنا واحد الكيلو ونص الحوت شوينا تما انا والعائلة. هذه الشوايه الاولى خلينا تا الجمر طاحو عملناها وقرب الطيب، وغادي نعملو الشوايه الثانية. هانتوما كتشوفوا الدخان، انا اذا تما الناس عاود خدامين على الطواجن ما شاء الله وصافي. المهم جوزنا واحد النهار واعر. هذا انايا كنعدل في الشوايه، نتوما كتشوفوا كنعمل لها البصله باش يجي لي شي يا سلام ما شاء الله. المهم اخوتي خليونا واحد اللايك للفيديو، ما نساوش اللي ما اشتركش معنا يشترك معنا في القناة. الله يجازيكم بخير، تحياتي لكم، الله يجازيكم بخير باش نزيدوا القدام في هذه القناة. مده ما حطيت فيها شي حاجة، الدور في العمل وانتم عارفين اللي كاين. نتوما كتشوفوا الشوايه وجدت ما شاء الله، ما خليناش فيهم ديك الشوايه الصراحة، جاو مع ديك الطبيعة كتجيب الجوع البحر والطبيعة كيجيبوا لنا الجوع بزاف. هذه الشوايه الثانية، هذه الشوايه الثانية مع الجمر ما كيبقاوش كيموتوا، حيت ما عندهم غير ديك العواد ديال العرعر ما كيعطيوش شي جمار مزيانين. وهكا يعني زديت شوية ديال العواد ودي باريتا وتا هي شويتا صراحة، يعني ما خليتهاش نهائيا والله العظيم. وفي الاخر جبت المندرينه، المندرينه جاتني حامضه بزاف، صدقت حامضه، ولا نحلي بشي حليوه. طلعت معايا التيرمو ديال اتاي. المهم جوزنا واحد النهار واعي صراحة مع العائلة تما، يعني ما شاء الله. هنايا دابا عاملين ديك الشطيطه، حنا كنقولوا لها شطيطه باللغة ديالنا حنايا صراحة، كل واحد شنو كيقول له، واحد يقول لها الجحروره ولا شنو كيقولوا لها، وحنا كنقولوا لها شطيطه. بالنسبة لينا حنا كنقولوا لها يعني شطيطه. كاين يعني العائلة عياو هي نعملو، قلت لهم لا مستحيل. المراة كانت معايا قلت لها لا ما تقدرش تعمل داك الشيء، ما تخاف ولا شي حاجة. المهم جوزنا واحد النهار واعر ما شاء الله في هاد الغابة، كلشي فيها زوين والناس فيها يعني نقيين، وفيها ديك الحراس، فيها بزاف المخازنيه كيدوروا تما، يعني القضية يعني الغابة محروسه يا سلام. وتا النقاوه بالنسبة للزبل ما فيها شي، نتوما كتشوفوا الناس بالطوموبيلات ديالهم، وفيها حتى البلاصة ديال الرياضة، البلاصة ملي كتشوفوا دابا يعني تما الشناطي، هما الشانطي هذا اللي كتشوفوا هذا واحد الطريق ما كتقولش الطوموبيل تما، هذه خاصة بالرياضة بالجري الناس اللي كيجريو. وهذه كنا هابطين بحالنا واحد البلاصة كتبان طنجه كاملة من تما. وتحياتي لكم والسلام عليكم شي فيديو اخر.